السلام عليكم، انا احمد صار واهلا بيكم النهارده في الفيديو الثاني والاخير من سلسله فيديوهات مراجعه منهج سنه رابعه ابتدائي. والنهارده هنتكلم في الفيديو ده عن شرح القواعد والصوتيات الخاصه بالمنهج كله في ال6 يونتس. طبعا لو مهتمين بالفيديو ده، وطبعا لو عندنا حد في رابعه ابتدائي يا ريت تتفرج على الفيديو ويشوف عشان يجيب الفول مارك ونقفل ونعرف كل الصوتيات والقواعد الخاصه بمنهج سنه رابعه ابتدائي. So let's get started. alright، هنبدأ على طول في أول حاجة في شرح القواعد الجرامر الخاصة بمنهج سنة رابعة ابتدائي اللي هو البراكتس تايم، وهناخد كلهم يونت باي يونت، وهنبدأ بيونت 1 الوحدة الأولى في البراكتس تايم اللي بتتكلم عن لو عايزين نعبر عن حاجة احنا عايزينها أو مش عايزينها باستخدام الفعل want. يعني عايزين نقول انا عايز ده او انا مش عايز ده، هنعبر ازاي بيه مع الفيرب want. واحنا عارفين ان الفيرب want يعني يريد او بالبلدي كده عايز. طيب احنا في المضارع البسيط عموما لما بنتكلم عن اي حاجه بنحط الفيرب اس مع هي وشي وات، وبنسيب الفيرب زي ما هو في المصدر مع اي وي يو ذي. يبقى الفاعل المفرد سواء الفاعل ده اسم او ضمير بنحط الفيرب اس، ومع الفاعل الجمع بنحط الفيرب مفيش حاجه بنسيبه في الانفينيتيف المصدر. فور اكزامبل لو عايز اعبر عن حاجه انا عايزها هقول he or she or it wants. النفي بتاعها بننفي doesn't want. يبقى he وشي وات بالفيرب بنحط له اس يبقى wants، والنفي doesn't والمصدر. وناخدها قاعده ان اي نفي بيجي بعديه المصدر. احنا قلنا ما بننطقش التي في النفي، بقولها doesn't want don't want. For examples لو عايز اقول هو عايز سمك he wants a fish. قلنا once لان الفاعل هنا او الضمير الفاعل المفرد he، فبنحط الفيرب اس he wants a fish. ولو عايز اقول هو مش عايز بغبغان he doesn't want a parrot. he وجبنا doesn't والمصدر doesn't want a parrot. طيب لو هنقول انا عايز قطه صغيره I want a kitten، جبنا الفيرب في المصدر بدون اي اضافات مع I want a kitten. وعايز انفي I don't want a puppy. هنا قلنا I don't want a puppy. مع يونت 2 اللي بنتكلم فيها عن السؤال بهل مع الفعل want. احنا عارفين ان السؤال بهل هو yes or no question. الهل دي يبقى do او does في المضارع، يبقى هنسأل السؤال بهل في المضارع البسيط في زمن المضارع البسيط باستخدام الفعل want. بقول هل انت عايز كذا او هل انتم عايزين كذا، يبقى does بنبدا السؤال اللي هي بمعنى هل، بعديها الفاعل المفرد اللي هو ايه هي او شي او ات. احنا عارفين ان does بتاخد هي او شي او ات في السؤال، بنجيب بعديها ايه want. طيب لو عايز بيدو بنبدا بيها السؤال مع الجمع زي I we you they وبعديها want. فالاجابه بتكون يا اما yes or no. يونت 3 هنا بنتكلم عن السؤال بمتى في المضارع البسيط برضه. يبقى وعارفين وكده عارفين ان متى بنسال بيها عن الوقت التايم، وهي معناها when. يبقى when أداة استفهام بنجيبها في أول السؤال لتسأل عن الوقت أو الزمن، بنقولها when. فازاي نسأل السؤال when في المضارع البسيط؟ زي ما احنا عارفين طالما مضارع بسيط يبقى اللي عندنا الفعل المساعد أو بيبقى السؤال بيبقى بعد أداة استفهام do أو does، فبنبدأ when do او does، وعلى حسب الدو او does بنحط الفاعل. فاحنا عارفين ان does بتيجي مع الفاعل او الضمير he او she او it، ودو بتيجي مع الاي والوي واليو والذي، وبعديهم بنجيب المصدر. فور اكزامبل عايز اقول انت بتتمرن امتى؟ when do you exercise. when بدأنا السؤال وجبنا do لان الفاعل you، ما ينفعش اقول does لان does بتيجي مع he و she و it، بجيب اقول المصدر exercise. فالاجابه هتكون بقى I exercise in the morning. طب عايز اقول هو بيتمرن امتى؟ when does he exercise. when وجبنا does لان الفاعل he، وبعد كده جبنا المصدر exercise، فالاجابه he exercises ضفنا للفيرب s in the morning. بالنسبه ليونت 4 هنا سؤال بكيف في زمن المضارع البسيط برضه. ازاي اسال عن الكيفيه؟ الكيفية معناها how، أداة الاستفهام how. وطالما زمن مضارع بسيط يبقى هنقول do أو does وبعديهم الفاعل على حسب زي ما احنا قلنا does الهي والشي والات، والدو الاي واليو والذي، وبعدهم المصدر. عايز اقول مثلا انت بتروح المدرسة ازاي او انت بتسافر ازاي، يبقى هنبدأ كيف دي او ازاي بمعنى how، ونجيب بعديها do أو does وبعد كده الفاعل مثلا go to school.
انت كيف تذهب المدرسة؟ يبقى how do you go to school. how do you go to school. I go to school by bus. يبقى لما نسأل عن كيفية الذهاب لمكان معين يبقى عايزين نقصد بيه وسيلة المواصلات by bus, by train, by car and so on. Unit 5 هنتكلم فيها عن صفات الملكية. هنتكلم فيها عن بقى الضمائر سواء ضمير الفاعل أو صفة الملكية. هنعمل كده جدول فيه مقارنة بين الاتنين الضمائر الفاعل وصفات الملكية وإيه الفرق بينهم. عايزين نقول إن الجملة الإنجليزية أصلا بتبدأ بفاعل وفاعل ومفعول، والفاعل ده سواء اسم سواء احمد ابراهيم لاين كات كار اسم عاقل او غير عاقل او ضمير زي اي يعني انا هي يعني هو شي هي ات هو غير عاقل يو انت يو انتم وي نحن they هم وهكذا. يبقى دي الضمائر الفاعل بنقول عليها subject pronouns. subject pronouns ضمائر الفاعل يعني بتيجي فاعل في اول الجمله بس في هيئه ضمير، او ممكن بدل الضمائر دي نجيب الاسماء بقى لو اسم عاقل او غير عاقل او جمع او مفرد. اوكي. في الناحيه الثانيه عندنا في حاجه اسمها صفات الملكيه. صفات الملكيه اللي هي البوسيسيف adjectives. possessive adjective ودي دايما بتيجي قبل الاسم، قبل الاسم المملوك. يعني عايز اقول انا بقى او قبل المفعول او اسم المملوك. مثلا عايز اقول I love my cat بتيجي قبل اللي هي القطه بتاعتي، انا بحب قطتي، جبنا الماي دي قبل الاسم المملوك او قبل المفعول. ففي الغالب بتستخدم صفات الملكيه قبل الاسماء اللي هي I بقت ماي، you بقت your، he بقت his، she بقت her، it بقت its، we our، you your، they their. طبعا دول بنحفظهم زي ما هم. الكل ضمير فاعل بيبقى مع الملكيه صفه الملكيه ايه. For example عايز اقول مثلا عينيا بتوجعني my eye hurts لان الاي مفرد عين واحده فجبت الفيرب ايه اس my eye hurts. لما اقول عيوني بتوجعني my eyes hurt my eyes hurt هنا العيون جمع فجبنا الفيرب دي اس يبقى my eye hurts عشان عين واحده مفرد وmy eyes hurt عشان جمع ما بنجيبش اس. مع يونت 6 واللي بنتكلم فيها عن السؤال عن الملكيه. عايز اسال عن حاجه مملوكه لشخص. عايز اقول دي بتاعتك او دي ملكك او بتاعت مين. ابدا واسال بهوز. يبقى اداه الاستفهام هوز بتسال عن الملكيه. ده بسال السؤال عن الملكيه ببدا السؤال بهوز وبجيب بعديها الحاجه اللي انا بسال عليها الحاجه المملوكه الناون سواء مفرد او سواء جمع. ولو الحاجه المفرد الشيء المملوك مفرد بقول از وبجيب معاه this or that. ولو الحاجه جمع بقول are وبقول these or those. طب ايه الفرق بين this و that و these و those؟ this دي بتعبر عن لما باجي اشاور على حاجه دي ضمائر اشاره. دي اسماء الاشاره سواء للحاجه المفرد القريب او المفرد البعيد الجمع القريب او الجمع البعيد. طيب this دي بنعبر عنها لو بنشاور على حاجه مفرد وقريبه بقول this. طب ذات لو حاجه مفرد بس بعيده. these حاجه جمع بس قريبه. those حاجه جمع بس بعيده. يبقى دي ضمائر الاشاره على حسب مفرد او جمع على حسب قريب او بعيد. طيب عايز اقول مثلا فور اكزامبل عايز اقول كاميرا مين دي. whose camera is this. whose camera is this. بدأت بwhose عايز اقول كاميرا مين دي او ملك مين دي وجبت كاميرا وطالما ان الكاميرا مفرد بجيب الفعل is وبجيب ايه this. وطالما الكاميرا مفرد بجيب از الفعل وبجيب this ضمير الاشاره المفرد. عايز اقول مثلا الاجابه عن السؤال ده برد بيها بضمائر الملكيه. احنا قلنا ضمائر الفاعل صفات الملكيه هنتكلم عن ضمائر الملكيه. my بتبقى mine your بتبقى yours his here hers ours theirs its ملهاش. دلوقتي هنتكلم بقى عن الصوتيات الجزء الخاص بالفونكس تايم. الفونكس تايم الخاصه بالمنهج سنه رابعه ابتدائي في ال6 يونتس. يبقى اول حاجه عندنا الشورت او اللي هي بتعمل صوت زي bug run up bug run up صوت دي الاو القصيره. عندنا الاو الطويله بتعمل صوت الاو زي blue glue tune glue tune هي بتيجي بصوت اليو اي او اليو وساكن واي. يونت 2 عندنا هنا هنتكلم عن الفاولز. عندنا الشورت فاولز واللونج فاولز يعني الحروف المتحركه او الاصوات المتحركه القصيره والاصوات المتحركه الطويله. هنبدا باول بارت. عندنا الشورت حرف الاي شورت اي بيدينا صوت زي and او cat
cat. الصوت ده صوت الآ الناتج عن الحرف الآي القصير short A اللي هي and و cat. طب اللونج A الآي الطويلة دي صوت الآي A زي cake may. اي كلمه سواء فيرب او نو بينتهي بالاي وحرف ساكن واي ساكن طبعا الاي في الاخر سايلنت فبنعمل صوت الاي لازم يبقى فيها اي كده كيك ماي يبقى عندنا الشورت اي واللونج اي. بعد كده عندنا الشورت اي واللونج اي. الاي القصيره والاي الطويله. الشورت اي بيدونا صوت الاه واللونج اي بيدينا صوت الاي شورت اي زي بيدينا صوت الاه زي ديج بن بنكسر ديج بن. طب اللونج اي بيدينا زي صوت الاي بايك نايت بيدينا صوت الاي. يبقى اللونج اي بيدينا صوت الاي والشورت اي بيدينا صوت الاه. عندنا الاي القصيره والاي الطويله الشورت اي واللون اي. الشورت اي بتدينا صوت الاه ده بقى زي ما احنا قلنا قبل كده كتير ان الاي بنفتح والاي الطويله زي مثلا اي. عندنا الشورت اي فور اكزامبل بن مش حاجه اسمها بن بنفتح في الاي بن بد. فلو شفنا اي كلمه فيها حرف الاي بنعمل صوت الاه. لكن لو عندنا الدبل اي او الاي اي بيدونا صوت الاي الطويله اي زي بي تي. رابع صوت معانا اللي هو الاو الشورت او واللونج او. الشورت او بيدونا صوت في الامريكان بيدينا صوت زي الدوج. عارفين الامريكان الاو في الامريكان دايما هي مفتوحه هي مكسوره. فهنا عندنا صوت الاو بيدينا دوج ما بقولش دوج ولا موب ده صح بس البريتش بالامريكان دوج ماب. طب الناحيه الثانيه الاو الطويله عندنا صوت في حرفين الاو والاي مع بعض عندنا صوت الاو زي بيرد بقولها بوت. عندنا زي كوت ما بقولش كوت ولا بوت. حاجه اليو الشورت يو واللون يو. قلنا الشورت يو بيدينا صوت واللونج يو بيدينا صوت الاو زي نوت كاب الشورت يو بيدينا صوت نوت وكاب. اللونج اي بيدينا صوت الاو زي لوت جلو وهكذا. يونت 3 بنتكلم على الكونسونانتس. يبقى في يونت 2 اتكلمنا عن الاصوات المتحركه. هنا بقى هنتكلم عن الاصوات الساكنه الكونسونانتس. طبعا هنا عندنا الحروف الساكنه كتير. فعندنا زي اول حاجه صوت الاف اللي هو فات. اللتر اف بيدينا صوت فات فش. عندنا حرف الجي بيدينا صوت جاكيت وقلنا بنحط قبل الجي دي خفيفه جاكيت. الواي بيدينا صوت يلا. حرف الجي بيدينا صوت جوت. حرف التي بيدينا صوت تول. ال بيدينا صوت لج. الار بيدينا صوت ريد والار في اول الكلمه بنضمها ريد وبنفتح في الاي زي ما قلنا. الاس بيدينا صوت سن وطبعا ما بننطقش الجي في الاخر لان اي كلمه بتنتهي بالاي ان جي او الان جي ما بننطقش الجي. صوت الزي اللي طبعا حرف الزي بيدينا صوت زيرو. الان بيدينا صوت ميت. الان بيدينا صوت نت. الاتش بيدينا صوت هاوس. الدبليو بيدينا صوت وات. السي بيدينا صوت يا اما السه او الك. يونت 4 عندنا الصوتيات الفونكس اللي فيها. اول حاجه عندنا صوت التشه زي مثلا بيتمثل في حرف السي اتش دايما اي كلمه فيها مش كل الكلمات طبعا اللي فيها سي اتش بنعمل صوت التشه. فنقولها تشيكن بيتش تشيز تشين. او صوت التشه بيتمكن في التي سي اتش وطبعا كده التي هنا ايه سايلنت زي مثلا كلمه كيتشن. التي سي اتش بيدينا صوت التشه ولكن اصلا التي سايلنت فالتشه دي اللي هي بتاعت الصوت السي اتش. كيتشن واتش ويتش كاتش. يبقى ده الصوتين بتوع السي اتش والتي سي اتش بيدينا صوت التشه. عندنا حرف الاس والاتش بيدينا صوت الشه بس شه زي فيش شيل كاش
sheet. يبقى في فرق بين الشه والتشه. الشه في الاس اتش والتشه في التي سي اتش او التي سي اتش. يونت 5 الفونكس اللي فيها الفرق بين الصوتين الذ والث المتمثلين في الحرفين التي اتش. الحرفين التي اتش لو شفناهم في اي كلمه لازم هيدينا يا اما صوت الث او الذ، وفي الحالتين لازم نطلع لساننا. فور اكزامبل عندنا اول حاجه صوت الذ زي mother. مفيش حاجه اسمها mother وان شوت على بعضها كده mother. هنا طلعت صوت الذ اللي في التي اتش وطلعت لساني mother. that this. الناحيه الثانيه عندنا تي اتش في صوت الث زي bath. طلعت لساني برضو thirsty يعني عطشان، وقلنا bath يعني حمام. و Thursday اللي هو يوم الخميس. ففي الحالات دي سواء ث او ذ بطلع لساني. اخر حاجه في يونت 6 الفونكس تايم. الصوتيات عندنا هنا الواي، الليتر واي لو في اخر الكلمه بيدينا صوت الاي، ولو في اخر كلمات بيدينا صوت الاي الطويله. يبقى حرف الواي في اخر الكلمه ليه صوتين، يا اما صوت الاي او صوت الاي. فور اكزامبل لو هنبدا بصوت الاي زي جولاي. شاي يعني خجول او مكسوف. سكاي السماء. جولاي، وطبعا هنا حطينا الده قبل الجي زي ما قلنا فقلنا جولاي، ما قلتش جولاي قلت جولاي. هنا قلت شاي هنا قلت سكاي. الناحيه الثانيه صوت الاي زي بيبي، كاندي، بارتي. بيبي اللي هو طفل، كاندي حلوى، بارتي حفله، بارتي صوت بارتي. هنا بدنا صوت الاي. Thank you so much for watching this video. اتمنى رب يكون الفيديو واضح وكل القواعد والصوتيات الخاصه بمنهج سنه رابعه مفيده في ال 6 يونتس. نشوفكم على خير ان شاء الله مع باقي الفيديوهات والمناهج والمراجعات لباقي المراحل التعليميه. طبعا لو مهتمين بالفيديو تقدروا تشيروه لو عجبكم، وكل يوصل لكل حبايبنا اللي في سنه رابعه، ونقدر نوصل لاكبر قدر من الاستفاده ونقفل فول مارك في الامتحان. Thank you so much. نشوفكم على خير ان شاء الله مع باقي الفيديوهات.